أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. مثلا السلام عليكم ورحمة الله. أنا ويسير إن شاء الله يوم الدرس بين الشهود النبويين والأخلاقيات، ذكرى الهجرة النبوية وذكرى عاشوراء. أقول أجل محر ميت مثل عددت لنا صلة المناسبات. المناسبة الأولى للهجرة النبي عليه الصلاة والسلام أول محرم عام 1436 هجرية، ذكرى في السنة الذكرى عاشوراء العاشر من محرم عام 1436 هجرية. فزوانا كان ندري إن شاء الله هذه جعل ربي يسكوسي يسكوسي لنا يسكوسي الخير يسكوسي البركة يسكوسي ديوين الصبا يسكوسي ديوين الثلويث وليس الفتنة بالأمة الإسلامية جمعاء. درسين وهي ثلاثين المسلية في خلال الأخلاقيات، يعني دي شدن والأمور المصرية، ولكن قبل المسلية في الأخلاقيات السعودية كيف المقدمة مشطوح هذا المسلية في مسألة الهجرة. ده شو المعنى الهجرة؟ قال العلماء ربي يسمي دي خلق ذا خلقيت إيركوين دي خلق ربي ليتهاجر، يعني يدي قيم لك يوم مضيق من بعد ذي بالدل، هذه قيم لك يوم تمورث أتي بالدل، هذه اللي يوم تبديت هذه روحها تبديت النظام ديون القانون يقول لك خلقيت مرة أدن كيس وليسون بوال. على سبيل المثال قرض العلماء الجني وين يخلق ربي الجني إليه الخلق اسم المجرات. قرض العلماء تهاجر من مكان إلى آخر في السماء الجني ذي القاع ربي. قرض العلماء الحيوان لا يتهاجر، هذه يعيش ديون بمكان هذه يروح غرواية. الضيور لا تهاجر، أتسانتو هذا المدة الوقت الشتوى أدسني مرقمة دياس الزرزور أتفك الشتوى هذا روحا غير مول في النظام. قرض العلماء الحوث ذي البحر سلمان لا تهاجر، ذي البحورات وذي المحيطات يسافر مقرانا. الأسماك تهاجر من مكان إلى آخر. قرض العلماء حتى الزريعة البذور مرث تذكرك وفلاح ما يخدم القاعة أتزرع اليوم بمضيق أهدي دمواغ كان يظهر، فالبذور تهاجر من مكان إلى آخر. إذن المجرات تهاجر، الطيور تهاجر، الحيوانات تهاجر، الأسماك تهاجر، البذور تهاجر، حتى الإنسان نمذان ولا تنسى الخلق الربي، حتى الإنسان يهاجر. ولكن الإنسان واش يتهاجر هي ثلاثة أتصل السباثة راه يجب الإنسان هذه هاجر إلا يوم هذه هاجر باش ديو يغرو وديو معيش وراوس. لكن خدم الجدود النا الوالدين ذاس اللي عفوا ربي هذه يروح يوم هذه جا خميس هذه قيم 20 سنة 30 سنة يتمر البراني باش كان هذه جمع غرو هذه يوي راس المال وراوس. إلا وإذا هذه هاجر من أجل طلب العلم أو الاستزادة في العلم، هذه غرضة اللي تمر في سلمة ديوث الدرجة، هذه بغمات اللي تمسني، هذه جفا مرثس، هذه روح دار برا. إلا وإذا يثبت هذه هاجر باش دياوي دوحلو من أجل الاستشفاء وطلب العلاج، هذه ذوي ذاكي ولاش لي مويا، هذه روح دار في المرث البراني. إلا ويصير ربعة هذه هاجر باش هذه السن الكون الربي لكن أنا تفضل أتخفض الجناس النظام أتخفض العباد النظام رئيس وسع ربي ذي العقلية ذي الفهمين ذي المسنين وكن أنا تصعود الحكمة ما يشتر. إلا يوم هذه هجرية مثلا باش هذيك السلخي الفوليس مرات تغيب يوم بمتقدمة كان 12 شهر أتقفى أتخقى. لذلك ذي العالي ساعة بنادم ذفا ما هو سيد الدين غرثاير ما وين يزمر سيد مرت غرثاير
أما السعديس، ولكن هو مزميرنا على الأقل العالية ديال فواكيس وفي الجروايد تيتموت الخير، لأنه هذه الهجرة العالية الصحة بنادم، العالية الراحة بنادم، العالية باش بنادم هذيك الخيق لكذا يكون رانية مثلا أسباب الهجرة. لكن لا يوم الصنف من الهجرانية مثلا دون يكسع نزل دم قران دي الدين، يكسع القيمة قران دي الدين داير خدمنا الأنبياء والرسل عليهم السلام. الأنبياء عليهم السلام الأغلبية سكسن، يا إما هجروا يعني توحد من بشر هاجرا، يا إما هجرا سن مرغوبا سن رضا سن. ولكن النبي الرسول ما يهاجر ماشي باش غادي يحوس غادي يغرهم غادي يكسر الخير، لا لابد الأنبياء ما لدسن اسن ديفكر بالرسالة، اسن ديفكر بيوت لا ميسيون داشوت هاد السيد أم كرا قاعد المجتمع، أم كرا دار المجتمع سبري، أم كرا ضربين المجتمع باش هذيك السن المنكر للمجتمع. وبالتالي كرا وين راه تدفعنا بريداكي أديا في دماء وقولا، أديا في خصيبا، أديا في عدم. لابد أن يتبعنا بريد الإصلاح، ماشي دا بريدك سهلا، ماشي دا بريدك يعني يخدمنا كيس الكودرون سو طابي عندي في مهنك، لا أبريدنا الأنبياء، أبريدنا الدعوة، أبريدنا الإصلاح، أبريدنا التربية يسعى وقولا. لذلك يقرر ربي القرآن الكريم مثل الآية في سورة إبراهيم يقرر: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. يعني هم من ذي الآية ززواليس. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا. كرنا بيرد ياسن أستفغني عذاب ونستفغني وقول نسيني أكل سوف أصيد مرثنا، أكل سوف أصيد الدرثنا، أكل سوف أصيد بنتنا، أو لتعودن في ملتنا. نغينا بي الرسول أتجد الرسالة إليه أدو غالضات سبعة بريد لن تبع سيسي. ولكن النبي إمس إفكار بيوثن الرسالة وريستسلمنا النبي هذه هاجر هذه هاجري وشو باش هذه نادي القاعة النظام هذه قلب العباد النظام أرى يقبل الرسالة ينس ولا يد من الدعوة ينس. لذلك الأنبياء تقريبا كلهم هجرنية مثلا. هذا الفكاكية على سبيل المثال النبي الأول سيدنا إبراهيم الخليل عليه السلام لصليسي تموت العراق يفرض سي العراق يروح غير ثمورث الترك يروح غير ثمورث السعودي يجا السيدة هاجر سيدنا اسماعيل أني ذا الحق الخاتمة ينس أنت يوتي في الموت فلسطين دينيك الموت دينيك الطل في مدينة الخليل نسبة إلى إبراهيم الخليل عليه السلام. كاتبي 4 بلدان: العراق، الترك، المملكة العربية السعودية، أم بعد فلسطين. نبي وسي سيدنا يوسف عليه السلام يهجر بلا المرغوبيس بلا الغيس وثي يهجر ذات مدنيس كزرام القصة سيدنا يوسف إلا يتقرب في مليح باباس يسوس في مليح ورس اسمن وثمثنيس أكا تجد النفس البشرية يون ما يسعى من الرويس أدي صوص يون نغسين الباقيات اللي 7 ذاكين هذا اسمن. لكن في سميناكي ممكن تلقى قريب في الدرجة هذا شدنا الإخوة سيدنا يوسف: اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخلو لكم وجه أبيكم. مثلا غاكي يحب مثلا مليح يعز مليح باش راس نخدم يديرونجي أنا يا مثلا باش نهني وكذا الدريان الأنبياء أولاد الأنبياء زرت تفكير نسا أو تيدا العبادة قلت نورمال العبادة السابلكية دريان الأنبياء ومع ذلك بنص القرآن: اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخلو لكم وجه أبيكم. ولكن قرنت العلماء العباد الصالحين العباد يكسعان الكذلان الخير ولا ونسن
ما يخمم كاين الجانب النظري ما يتخمم كان يتمسلا يتنول يسكن يزمر هذا يخمم ما كيخدم ما ينديري ولكن مراد ديال يطبق ثمغلينس اكي يخدم الحاجه إلى اخف اسمد سند غير سيدنا يوسف باش بدنا لا تقتلوا يوسف والقوه في غيابه الجب عوض النغم ثم غير الجريمه ستان كريم لا عوض السلسله ذا من لا هي واثق ذكرت غالبيه طيب المهم ذكرت غالبيه تعددت القافله سنتي سيدنا وين تنزل السوق بكلان في سوق العبيد روح يا زمان جي يا زمان الفيديو فيماني سنيده يفادي ماني سيدنا يوسف ذا الوزير الماليه سي لو مينيستر دي فينانس سي لو مينيستر دو ليكونومي وزير الاقتصاد ديال الحكومه ان تمورث الماسك ثف غادا زواره ديريت ولكن ديك سيدي فكر بالصلاح دي فوا ما يثمثني ولا يخدم يون الشغل تروح هذا تعيش كيف ممكن كيف تموت تزورك يعجبها الحال هذه الصين الحال ولكن سي الوقت دين الصلاح وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم يفغد سيدنا يوسف يجانا خامس يجانا ثمانيس ولكن في النهايه هو الصلاح يفادي مانيس الوزير الماليه ديال الحكومه مصر وغنوا ثمانيس نياكين في السفغان ثلاثه من السبع ثاني يروح للطلب صورس لا السثور باش تندي عيون فكانت هجره يوسف عليه السلام هجره خير وبركه النبي ثلاثه سيدنا موسى عليه السلام ولا تنسى هجر يفاق سيد مورث الماصه تبعت يدي عداوه تبعت يد فرعون اني وري يروح سيد مورث الماصه الى خليج العقبه بلاد الاردن يثمر لا جورداني الاردن دينك خدمه خام دينك جوج من بعد يكمل الرسالات حتى النبي عليه الصلاه والسلام محمد صلى الله عليه وسلم فينا ولا تسي هجر بعد 13 سنه ديال مكه المكرمه ينفغ المدينه المنوره ديال المدينه المنوره كوماسي ياسس يبنى الدوله كيس ديال مكه المكرمه وسعى دوله اسلاميه سعى نسلم عليكم النبي صلى الله عليه وسلم ولكن مقهوريت محبوريت ديروا سلسال وسعينا لك كلام السلطه ولكن ديال المدينه المنوره يخدم النبي صلى الله عليه وسلم الدوله الاسلاميه وكيف التقديم كان بالمختصر المفيد في الهجره. طيب باش ردنا نقيس الهجره؟ الحاجه تنزور في القيمه الاخلاقيه غادي نقيس الهجره بشوت الى قاكات تسير في ربي ولكن مراديني غاد تسير في ربي الى قاكات تسبب بض وين المعنى التوكل على الله يقتضي ان ناخذ بالاسباب لقرار يمكن إذا المدي يمكن إذا المصلي أذقي معاكي يجمع غير فاسنيو لبراك روازي أدي غلي الذهب سجنين غد غلي ثمن سجنين ألا كل حاجات حواجات السبب أكا النبي صلى الله عليه وسلم يتمثل دل عبدي قال له الدعاء اسم مستجاب يزمر هذه رفدي فاسني سياسيين يا ربي أدمي يدسي مكسر سيد دي المدينة المنورة لكن لا يسبب يخدم 9 الأسباب هكا 9 الاسباب يرنوا في النهايه تنجح الخطه وتنجح حاله الحقن دي عداونا انا اذا قموشنا الغار انا مذيمين الغار 9 الاسباب اش يخدم النبي صلى الله عليه وسلم حاجه مزوار يختار في قيس اختيار الصاحب اريد ليدس ابو بكر الصديق رضي الله عنه تروح على المنيس سير مكه غير المدينه 400 كيلومتر يحوج رفيق بغي غادينا غنكون يدوني ثاقينا غدا شوف ذا الصفر هكا نكون لي فواياجور دي دوني ثاقي نسعى لو بوان دو ديبار نقطة الانطلاق اسمي نسار دوني نسعى لو بوان داريفي نقطة الوصول اسير الفوسي دوني نحوج نسعون الرفاق ورسمي ضرا تعيش بماني خاطر تصل عباد كيني المجتمع يخسر تصل الجاهليه تصل الفتنه هذا الجبد غيماني وكذا الطرف قيم غيماني ورث السماء غرس قيم غيماني يقال النبي صلى الله عليه وسلم الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم افضل من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم الى قاكاتك شمضي ثمتياتك شمضي المجتمع وتخلط لكن تحواج رفيق العالي
حوايج رفيق خاطر ما تصعد رفيق العالي ام داك العالي ما الا تخدم ضاين يصلحن il t'encourage كيعاون اكيد يكمل ما تخدم ضاين ديري اكيد يشعل لي فرا كاين يرجو الشغل يقول يسوقوا لكن هو تصعد راه رفيق وتصعد راه ريفيرونس تصعد راه مرجعيه تصعد راه ولا راه كيدي نبهن لا تصدم كلمه ني في الزمرضات تخسر ولا شمن راه كيدي حبس اختيار الصاحب الحاجه في سنتك خدم النبي صلى الله عليه وسلم جهز وسيله السفر قاد سيني نغمان وريت تروح حرام وفوضار وريت تدار في الغار الى قد يركب وكذا سبب الحاجات الثلاثه يسوج الدم كان اندرا يفر اندرا يداري عليه الصلاه والسلام ذا الرسول يرموا هذه الداري هذه الداري هذا سبب يفر ذي الغار ثور 3 ايام 3 وضان عليه الصلاه والسلام رفقه ابي بكر الصديق وكذا سبب لابد اسمي دي فوق الاخبار النبي صلى الله عليه وسلم يفاق سيكا يزرع لك ولا تكذب على تدري الحقن الى قد يفر 3 وضان المثكال الدعوه من بعد يكمل بريدس الحاجه في 4 يخدم النبي صلى الله عليه وسلم يتدو ذي الصحراء يحوج الدليل يحوج جيد يحوج وين يسننا بريدس دي من الشغلين يوديون لعبد النبي صلى الله عليه وسلم اسمه عبد الله بن أريقط وكي ذي السلام ماشي ذي السلام ذا شوف ذا المشرك يوثي النبي صلى الله عليه وسلم يمسفهاني دس باش اسدفك الخبره الفنيه اسدفك الاكسبيريونس اسدفك التجربه ماشي الدين انا اسدفك وري حوايج على الدين يستورس على الدين ولكن يود الصغور اي حوايج اقلا ذي الدنيا ثقين تعيش هكا يبقى تصل الشغاله تصل الامور اللي ثولثنا تحويجي ثابو سنيغور العباد يقلند الكفار المشرك وتقرر وقيد المشرك وحوايج غير خاطي حوايج غير ذي الدين لكن يدي شدنا غير الدنيا ممكن اكثر تسوي اكثر اللي حاله غدا ود صغور 6 سنين الساكين لي بروجي غير نقرر اللي ثموثنا وثني خدمه لي شينوا لي جابوني لي فرنسي لي كنديان وكذا كاينين سلمان خاطي تقرر واش ديك سنين سلمان لا ديك سنين سلمان ولكن لا ماجوريتي الاغلبيه سيكسن ورلي لا غادي نسلم ولكن دنيتني لا غيخدم لي بردان دنيتني لا غيخدم لي زوزيل دنيتني لا غيبنوا الباطمات دنيتني لا غيبنوا السبيطارات بالك المشركين ديال العباد المؤمنين او تصورسن اين حوايج تاع المسلمين هكا كيخدم النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن أريقط للمشرك ولكن يود تصورس النبي صلى الله عليه وسلم يعني مقارن العلماء الخبره الفنيه ده السبب في 4 اش يخدم النبي صلى الله عليه وسلم غير مسار الرحله يبدل بري باش اسمي ساعه الجره لو كان يروح سي مكه المدينه مباشره هذه تذب على ذي الحقان يسعى قاس الجره يروح الميد جده الريف البحر من بعد يشد وكي قال العلماء تغيير مسار الرحله شوف النبي صلى الله عليه وسلم البلون اللي يخدم الخطه اللي يخدم باش يخدم النبي صلى الله عليه وسلم حاجه تيس 5 مرة قيم ذكي للغار فرض الى قايكات الزرداش ولا السجاد اللي عداوه يشجع النبي صلى الله عليه وسلم يوني اسمي عبد الله اسم ابو بكر الصديق اش يخدم عبد الله هكي ذيك يظل يمسي السن للغار ولكن كواس كان كزال هذه يروح غار مكه هذه اسمه زكث هذه في كتاب الزخ هذه زرداش ولا هضر يا عداوه في النبي صلى الله عليه وسلم هذه المعلومات للرسول صلى الله عليه وسلم سي ان سيرفيس دو رونسينيومون مصلحه الاستخبارات اكيد نسميتو هذه الزمانه قلنا هذه جمع المعلومات ارنو ميك قيم ديال الغار النبي صلى الله عليه وسلم يحوج معيش يحوج الماكله يحوج لا نوريتور ولا سندياوينا معيش السيده اسماء يليسن ابو بكر الصديق يالو 3 طفل الحامل سلجوف اون فام انسانت اقول والسنه والسبعه اتروح على هذا الغرس نتاوي الماكله باش بدي تسدي البال ونقيوال امك نطو ثاقي سلجوف اتسالي لما هذا الغرس نتاويها معيش انا عميل توفير الاكل امر اخر اسبب وس8 او وس7 الى يوم اسميس عامر بن فهيره امك سن ابو بكر الصديق دا شو اللي يخدم وين وكذا بك السما ديال وثاق ضعيف للمال اتكسس ثلاث الغار
باش النبي صلى الله عليه وسلم انت ابو بكر الصديق اتزين السوني يفكي السوني غي وفي نفس الوقت مرد عديت قضيه المال اكرمكم الله وكرم هذا المجلس اتصفض الجره اتمسح الجره وتغمير الجره بثلث ارنو داش يخدم النبي صلى الله عليه وسلم ايجاد سيدنا علي كرم الله وجهه ايجاد ديال الطاس يجي كوسويس ايواجو ويقرنص عمليه التمويه بمعنى ما رد لنا كذا تقول هذا وليني لو مخلوقه ديال السوم هذا حسب بلي الرسول كينا فينا المجد الرسول علي بن ابي طالب وفي الوقت نفسه يجسد النبي صلى الله عليه وسلم باش دير الامانات هي عذاوان تجيب شي تيكو ديال التاريخ من الانسانيه يولى العدل السجاد بكره الغد ولكن انت باقي الامانات كاع عذاوان الى قاتل ديالو لو كنا تصل هذا ساقي ولا يروح على فرنسا لكن رئيس سيدار الناس لكن وكذا كذا عذاوان عاش في ثمور القرن 30 سنه اين في غزه احلال شوف النبي صلى الله عليه وسلم ذي الامانه للكفار ومع ذلك ترك علي بن ابي طالب من اجل ماذا؟ من اجل رد الامانات الى اهلها وكذا الكفار يفكيك الحاجه كاين تغوسه حافظ في الناس وكذا الكافر وكذا المشرك اعاذ الله كيف المؤمن اشحال نحسبها كثيره واحد الساعه يكسب النبي صلى الله عليه وسلم يغير اختيار الصاحب تجهيز وسيله النقل تغيير مسار الرحله الخبره الفنيه لرجل المشرك ام بعد تكليف عبد الله باخذ المعلومات السيده اسماء تسويد الماكله عامر بن فهيره يتسويد المال باش تصدمت الجره سيدنا علي قص النبي صلى الله عليه وسلم يكون يخدمك النبي صلى الله عليه وسلم ولكن مع ذلك اعذون ربي لحقا دار الميذي من الغار المذاق مش الغار دا شو كذا قليمان الى قد يسيون الخلق النظام سميس اليقين في الله مرات سببهم اتخدم ضيني الزمره اتشيل فرباك الى الحال ام بعد الى قد صعود قول لك باللي ربك يتجر دايرين يبان الذي الغار ويبان حتى دي عاشوراء دي الغار اليقين كي باش تتفهم هذا كيدير الى يوم بمغار ذاك السماش اسمي سامي احمد يشكر في هذا الموضوع قال لا الى غادي في الخطره ديال المناسبه كاين الموبايل داخل له ولكن ينادي في الهضره الصعب المعنى هذا القران باش تفهم شنو معنى اليقين إنيك يكون وسكت وسل ربي عرض انت تغاث مغرى ولكن زيكتي مغرى وين الجمعة كان تمغار في الصروح غارث مغرى يسي صروح انت غارث مغرى الروي صروح غارث مغرى يقيم ديمانيس اش هو وري روح على جلسنا السبات السبب الاول ذي الجمعة ولزمير الذي يضيع الجمعة السبات السنة لا يتربي المال كرمكم الله إنيك قيمة لا تخميمة نيغا السورة أثمو خامك وروحنا غارث مغرى إنك جنيد واحد لو كان نروح غتزلغ الجمعة غتجغ المال كفراي أذفغان تغار برا أذ تشنتيجر من الجيران دا شو قلان من بعدي قال ثلاث الصقي ثلاث الغابة أدي يصدموش هذي يتش المال يحصل بشريخ سي كومبليكي تشبك مليح إنيك قيمة غرفة غير فاسيوني عصيان يا المال ينك والشن ينك إيجر ينك الغابة ينك أحمد ينك ضبك الشنيا والله راك غير يتمثل ينك يروح رسول الله ميدو غلا وفي غدي كل مال ديك موسى وكان سنت في غيش تخسيك حاجة يا ساعة يا أحمد إلا تقرضك يكون مقرص للشرع عنا اليقين في الله سعيد اليقين سعيد النية سعيد الإخلاص تقولك ربك يجار الجمعة اللي تزولط ضيع غير ديني المال ينك يقيمن يمسينا المال ينك يبغى ديني كل شيء في النهاية ورا يورثن كل شيء ربي المال قيت الصعيدة السكيني أزكاة مضغطني تجار لذلك ربي قرد القرآن الكريم ولله ميراث السماوات والأرض أسكت سعيد المال تمضغ شي البروبريتير المالك أتروح هذا الشيء داس وراويك ذا الورثة هذا غندري بروبريتير هذا مثل أدجن الورثة نسل
وهكذا وهكذا. في النهاية ذا وريون المال في الحقيقة وفعلا هذا ربي سبحانه وتعالى. ذي الهجرة يجي مثلا إلى يوم العبد اسمه سراقة بن مالك واقي قرن فلاس يشم الأثر شغل طاروس أكرمكم الله. يميك في هذا الخبر النبي عليه وسلم يفق روح ندور سعادة ربنا ناس صغير طفاق ذي الحي نسد أبو بكر أكد نفكيون وكادو ذا مقران يوث لا ريكومبونس تم قران يروحوا مخلوقين يركب عاودي ولا يتسدوا المدي الحق زدت النبي صلى الله عليه وسلم. لكن كان كاين ساخ نظام معاوذ بذي القاع يحصل عاوذ بذي القاع يجب ذا عاوذي ويسلسل الكيثي ديالنا يروح هذه كمله ديال صغار الزاد ساخ نظام معاوذي غينات السراقه غينات دون ولينات فعلمت اني ممنوع أزرق باليوم تتصور مخلوقين. إنيس النبي صلى الله عليه وسلم يا سراقة كيف بك إن لبست سواري كسرى أكديني غاك وعدا غتنصدم قياسا إلى تلوس كسرى الملك السلطان الفرس قيد المشركين وقت الني لا عبد تمس غاية سراقة إنيس ما كان هذا الناس قبيلي اكشتيني ثورا سيكي ثورا نسيت مرتي كلا تتنادى دام كان لا تدار اي دعاء الله يدفك ذي قياسا كسرى إنيس النبي صلى الله عليه وسلم نعم إن قياسا كسرى ملك الملوك في قياس الوعد في قياس الأمان يموت النبي صلى الله عليه وسلم يقيم الوعد للرسول يسد الخليفة الأول مازال الوعد بالرسول وليتسول في داره يسد الخليفة الثاني عمر بن الخطاب ذي العهد نس إذ توفتح بلاد الفرس أسميت توفتح ويندم كل رزاق ذا شو الذهوبة ذا شو الخير وانت نيت الصحابة سلسلتني ذا كيدي برا لمسجد النبي صلى الله عليه وسلم يتقد سيدنا عمر إن قوما أدوا إلينا هذا لأمناء العبادة قالت يويني كل أموال قيس الطرف الدوني المدقي ولا شونا ريغم سني فسني اسمي قال قيد الأمناء يريس سيدنا علي الجواب إنيس يا أمير المؤمنين عففت فعفوا ولو رتعت لرتعوا زوج معنى إنيس يا أمير المؤمنين اشتني السلطان سن تكسدي فاسنك سي لابيان دو ليطا المال الدولة تكسدي اشتني فاسنك دام زوارو ويكاد إلا نداو المسؤولية إليك كسني فاسنسن لو كانت زوار اشتني تغمص ضي فاسنك ويكاد إلا نداو المسؤولية إليك أولاد نثنية تصدر الحوايج اللي تواجد الدنيا تنغسي وين ريلين المسؤول هذه ليست ريسبونسابل باش تفكر ليكزامبل تفكر النموذج ديال المجتمع الزواج الشيني سين العالي اكيد تبع عنه قاعد ينداو المسؤولين عففت فعفوا ولو رتعت لرتعوا بعد كرت سيدنا عمر إليس أين سراقة أنا ذات العبد وعدك النبي صلى الله عليه وسلم إليس قلدي يا أمير المؤمنين لأنه بعد يستسلم إيش بقى يستسلم إليس أرواح ألسي قياسا كسرى ألسيثا إني الحمد لله الذي سلبها كسرى وألبسها سراقة يوعدك النبي صلى الله عليه وسلم لابد النبي صلى الله عليه وسلم يتولي اللون تيرم يتولي بعيد باليد يسوى سيرة ينتصر الإسلام ينوات تصديم قياسا كسرى كما قال النبي عليه الصلاة والسلام اليقين يظنيث مثلا يتبان دي قصة عاشوراء خاطر مرد بكي عاشوراء باش ولد ياسن ديال بالنا ماشي دي من السيكان الا قد تفهم دي عاشوراء تلاقي قصه مشهور يسمنا عربي سيدنا موسى سير كيد الفرعون ولكن باش تفهم اليقين العالم بيحكوا لك بعض المقاطع من سوره القصص اليقين سيدنا موسى انا دي تربه ديال قصر الفرعون يخك اسمي ديالو سيدنا موسى فرعون خبرنتي دي كونسينس المستشارين نس لان سدي اليوم الطوفان كاين يون الذكر سيتان غارسون هذا نتسمى السنغرن الملكين يسوف غادي يون القانون اقشي شرد ديال الذي يمزل يمس سيدنا موسى ثوبان تيمات ولكن زر كان جزء من القران الكريم واوحينا الى ام موسى ان ارضعيه صوت ضيف فاذا خفت عليه فالقيه في اليم جرب كان القرآن الكريم إن يسبث وقلط في اللاس ذكر يتغلب بحار ثلاث يمات أريد ذكر المليس غلب بحار ملا ثقبت في اللاس شوف العجب القرآني العجب
الإعجاز القرآني إن يسمى ثباط في اللاس ذكري فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني أديغال المدغور إن ردوه إليك نصر وديغال وجاعلوه من المرسلين أي نود غدا الرسول يروح الدحني يويت ومن المذيك ديس القصر فرعون وثي ديوالا العسكر فرعون تخدم فرعون فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا ادمنتي دور صرينا الذي مغبان باللي الدو حقي انا داوينك الطوفان قال داوينك هذا التمارس ديال التواغيث بعد ربنا ان فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين فرعون سلا عسكري سلا وزير مره غلغن إن حقد سخا من فرعون سخا من فرعون ويقول لنا صمتوث فرعون باش بدنا صمتوث فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون ورث القتالة ربا في الناس الساعة بالك هذا ينفع لي المستقبل وزرينا لا بليد وجالس نديروا الكارثة وشوف يعني ربي تاكد المثال ما نقريد فرعون يدعي الألوهية الربوبية ولكن وثي رزان وسيبدل الراي تصمتوثيس كذا ما نلقى ما يرقز يونشون ما يفكيك ربي ثمطوثيك صلاح البخار أكثر ذو بريد العالي لكن ما تصمتوث تعوشت ولو كانت سلطة فرعون أكثر رز أكا المرأة أكيد تدي خلق ربي ولكن توليك بلي ضعيفة ولكن حق ربي العظيم ما إلا تبغى تساعد الرئيس تساعدي سي بور سا النبي صلى الله عليه وسلم ما يفكيك ربي المرأة الصالحة يفكيك سبب من أسباب السعادة الفرعون ولكن وش يبدل الرأي تصمتوثيس وفي الغرب يتسربات سيدنا موسى القصر أم بعد الطوفان كي حواجات الطب ولا في صوت ظل ثم ثلاث داوي لكن انا زدت كي دمار نيس وليت تضرع يفغ الخبر لا تنادين فينا راه صوت ظل ينحط الخبر غير مات بس سيدنا موسى وساد القصر اكنيتي ولا يما في دمار نيس لا يتسطو ينظر به القران الكريم وحرمنا عليه المراضع من قبل وريت تضو الذي حاشا يماس صافي ثغالي ما سنيت كشم بغا القصر الصوت ضميس يالو السولا بروتيكسيون فرعون تحت حماية فرعون فعاش ديال القصر كي دير ربي القران الكريم ورددناه الى امه يغادر المدينه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم ان وعد الله حق ولكن اكثر الناس لا يعلمون يغادر المدينه يتوربى ديال القصر روح يزمن جي يزمن اسمي مقر يود الرساله يفاصي تمرث المصر يلحق دا الميدان البحر يوث استعكاز تيس يعدى يلحق فرعون داخل يغرق يموت ولكن ربي شوف يجد يوم المثال يجد يوم العبره فرعون كي يدعي الالوهيه نهايه يستشوز يموت سواما يغرق خذ من بعد العلماء داروا الشاشه كثيرا الدراسات وعلى راسهم العالم الفرنسي الكبير موريس بوكاي لنجم اليوم خلقه يموت يغرق ولكن العبره غني ذات ربي ندي القرآن الكريم ينادي فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية أتنفض سواما لكن تقيم العبرة الجثين كتقيم كلمة يوم القيامة زين سعوا اليقين أنا السيد ونصيغ العباد يكفوا أنا كربما رحنا مصر إلى المتحف القومي بمصر في القاهرة في ميدان التحرير سي ميزي أشو لا لدينا لا لكادافر لفرعون الجثث الفراعنة تيونس وسيتي يكتب ربي كشمر دينا اكلي تفد غكا ولا غلا لي كدافر نسند شي دوسن ديال ونيم تسد الايك فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية اسم عيد ربي الكدافر اسم زالتني الجثة اسم زالتك هذه قيمة كمان يوم القيامة واللي بغى غادي يوي العبرة غادي يوي كلام الدرس روح تزرد الجثيس ولا راه يدعي الألوهية دلوقتي النصيريس يموت ولكن جثته ما زالت محافظة عليها خاطر المصريين زي سعاني من الأسلوب والنظام اسمه التحنيط هذه حافظ في الجثة البنادم أكدنا ما زال شبوب سناكني ما زال ميما تظفرني خدمنا كني ما زال غرت لاوي مسن محفوظات في المتحف القومي في القاهرة في ميدان التحرير البلد مكتيب القصة من عاشوراء مكتيب باللي سبب عامين أتشيل فرب عامين
ولكن إلا كتصعود ديون اليقين ذا بقران، شوف اليقينين بل لي ربي سبحانه وتعالى مول كيتسجل ولا غيتسجل الدينيس. الحاجة الثالثة الختم غيصدق سينو بين الدناويسي عاشوراء ودناويسي الهجرة تمثلت التاريخ. النبي صلى الله عليه وسلم أري هجرة فعلا في أول محرم. إيوا شو ثورة؟ نتكم السنة الهجرية أول محرم. لكن مرة في كتاب السيرة النبي صلى الله عليه وسلم لم يهاجر في أول محرم، يهاجر في شهر ربيع الأول، لكن سيعزم يديسيدي في محرم. سي بور سا العلماء الصحابة رضوان الله عليهم في زمان سيدنا عمر قيم داك في الخطرة يسقعش ديون الوالي سميس أبو موسى الأشعري سيد مثنى اليمن. إني يا أمير المؤمنين لا تشجع ديك كتابين ولكن نسعي ثلاث التاريخ ولاش لا ضاد خدمنا غداك يوم التاريخ، ولكن إلا غنسعوا التاريخ أنسعوا الهوية أنسعوا الحاجة راه غيميزن. جماعة الصحابة رضوان الله عليهم يوني ناس نخدم التاريخ للفرس أكل نخدم الفرس ورقبنا الفرس للمشركين ورث تاعنا دار وإذا ناس نخدم كنا نخدم الروم للمسيحيين إناس الروم للمسيحيين وداير المسيحيين بكل سكواس ساعة السنة الميلادية 25 ديسمبر. 25 ديسمبر ماشي دي الشتوى يقولون سيدنا عيسى عليه السلام. سيدنا عيسى يقولون تقول نبذوا يوثنا الغلطة التاريخية كبيرة يا شبابنا أين مزينا. ربي قال القرآن الكريم وهزي إليك بجذع النخلة أتمر من مكتيلي يتيلي دي الشتوى ماشي دي الشتوى يتيلي تقول نبذوا لا دي تصاوب غور ولا تتلكولي دي الشتوى، ولكن انت من ملي يتسالوا لا يتسالوا تقول نبذوا. المهم ما عليهاش. إذا المسيحيين سعنا التاريخ السن من بداية ميلاد عيسى عليه السلام. كانت الصحابة أننا سنخدم تاريخنا سي الميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. إناس سيدنا عمر حتى الميلاد النبي صلى الله عليه وسلم مختلف فيه ولاش الإجماع بين العلماء. نبدأ نخدم تاريخنا من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم ورق بلا سيدنا عمر. إناس الوفاة النبي صلى الله عليه وسلم ذاس اللحزن أردن نشدوا يرى تاريخنا ساس اللحزن إلى يوم حزن. فاتفق الصحابة على أنه نكمل تاريخنا بداية بماذا؟ من هجرة النبي عليه الصلاة والسلام زوار تسوى والنير خاطر بهجرة النبي صلى الله عليه وسلم إذ تؤسس الدولة الإسلامية. نحوج التاريخ يواجهون نحوج لأمرين. أولا العبادات نغشد تدغر التاريخ الهجري من مراد يشم رمضان من مراد يفغ رمضان من مراد يسمع عيد القرآن من مراد يسعى عاشوراء كلها شد تدغر التاريخ الهجري. إذا باش نسين العبادات الشعائر نحوج التاريخ الهجري وذي المعاملات أيضا نحوج نسين التاريخ الهجري. يون باش هذه يسوق الزكاة إلى النصاب وإلى قد يدوروا سكواس. دا شو دو سكواس ماشي السنة الميلادية ذي السنة الهجرية خاطر يا ديفيرونس. السنة الميلادية 365 السنة الهجرية 354 يوم. يون البعيد يموت يجد فرطوثيس ذي الواج فلاس العدة أتقيم خمبر قزيز أشحال أرثقي 4 شهور و10 أيام سوا شو راه نحسب التاريخ الهجري يوم البعيد يفراغي فرطوثيس ورتصغر سبخان ما تفوق العدة جالسيس سير سو بوان دي العدة ما تقيم بخميس أشحال 3 شهور. دا شو 3 شهور هاكي 3 شهور الهجري. لذلك يمدني غاية مثلا نحوج نعلم التاريخ أكد دينا ربي القرآن الكريم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. المعاملة النغشودة تدغر التاريخ الهجري وأيضا موسم الحج كيف نعرف دخوله أو مجيئه عن طريق التاريخ الهجري. وكذا ولا يثبت لوثي ذكي بعض القيم الأخلاقية إن حوج نسينك من مناسبتي الهجرة النبي صلى الله عليه وسلم وذكرى عاشوراء. اسمح لي ما طول أفدونك شوية. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما ينفعنا وأعوذ بالله أن أذكر بي وأنساه واستغفر الله والسلام عليكم ورحمة الله.